three ways to say I forgot in Arabic. يلا. I forgot. نسيت. Again. نسيت. I don't remember. ما بتذكر. Again. ما بتذكر. It slipped my mind. راح عن بالي. Again. راح عن بالي. ليلى. ليلى. أي ساعة الموعد؟ أي ساعة الموعد؟ نسيت. نسيت. على 8 الموعد. 8. على 8 الموعد. بس مين أنت؟ شو اسم المحل؟ شو اسم المحل؟ ما بتذكر. ما بتذكر. يا كريم. نعم. كريم تأخرنا على الموعد. نعم إيش؟ تأخرنا على الموعد. راح عن بالي. راح عن بالي. يلا يلا راح عن بالي. If you like this video, make sure to check out the free mini course in the bio or description. See you there.